سألت نفسك ليش الأسبوع 7 أيام؟ زين ليش مو 6 أيام أو 10 أيام؟ أولا، الأسبوع هو مو نظام فلكي 100%، هو اختراع بشري قديم، ولأنه اختراع بشري قديم اختلفوا الحضارات القديمة على عدد ثابت لأيام الأسبوع. مثلا المصريين كانوا يستخدمون 10 أيام بالأسبوع، الرومان كانوا يستخدمون 8 أيام بالأسبوع. أما نظام ال7 أيام اللي جاي نستخدمه حاليا يعود للحضارة البابلية اللي اخترعوها قبل أكثر من 4000 سنة. البابليين كانوا شطار بقراءة الأجرام السماوية، قالوا بما أنه بالعين المجردة جاي نشوف 7 أجرام سماوية، إذا أكو 7 أيام بالأسبوع. وضافوا أيضا أنه دورة الكامل للقمر هي 29.5 يوم، إذا قسمناها على 4 مراحل رئيسية راح يصير تقريبا 7 أيام. انتشر الأسبوع المكون من 7 أيام بذاك الوقت، وتبنوه بقية الحضارات مثل الإمبراطورية الفارسية والإغريق وبعدين الروم والمصريين. إذا الأسبوع 7 أيام هو مو نظام فلكي 100%، هو نظام زمني بشري استمر لأنه كان عملي ويناسب كل الظروف، حتى صار معيار عالمي ليومنا هذا. إذا حبيت المعلومة لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة.